معايا ايه؟ يلا ايس كريم. يلا ايس كريم. تورشي حضرتك. طب والاكل حضرتك؟ الاكل ما احنا اتصورنا خلاص. ايوه بس حضرتك انا مش جاي يعني عشان اتصور، انا عايشين الاكل والتاكل. اه بس احنا خلاص اتصورنا. هو انت سمر ما دفعتلكش؟ سمر مين؟ سمر المنظمه الخطوبه. انا مالي حضرتك، انا الاكل دلوقتي ده اعمل فيه ايه؟ اعمل فيه ايه؟ والله احنا كنا عايزين نتصور بقى، احنا عايزين نتصور، عايزين ناكل، احنا احرار. حضرتك خدت فلوسك فخلاص بقى تسكت. اسكت؟ اه طب ارتاح يا حبيبي. احنا عايزين نتصور، عايزين مش يلا يا حضرتك. حضرتك واخد مالي يا ابني الدنيا دي؟ يلا ايه ده؟ ثانيه يلا. هو حضرتك مش واخد فلوس؟ يبقى تقعد. فلوس ايه؟ تغور انتوا فلوس كنتوا تشاركونا. يلا يا استاذ معلم. حضرتك فلوس ما ينفعش كده. يلا يا اموره. اموره طب جيبي لي حد كبير اكلمه. جيبي لي. انا اكبر واحده في الخطوبه هنا. انت اكبر واحده؟ اه ما هو باين فعلا. طب يلا اتكلي على الله. ما تتكلم عادل، انت مش محترم.